هاد الفترة قتلاتهم الكحبه. سواء كبار او لا الصغار. كاين اللي استعمل الوصفة ديال اللفت وما عطاتوش نتيجه. واش كاينه شي وصفه اخرى؟ واش الوصفة بوحدها كافيه باش نعالجوا الكحه ولا خصنا الطبيب وكنعاونوا بهذه الوصفات لتقويه المناعه؟ نعم، فشوف، الا كانت شي حاجة خفيفة كما كنقولوا حنا يلاه باديه، ولا شي حاجة اللي ماشي تعفنيه، او شي حاجة اللي ما عندهاش علاقة بواحد الحساسية مفرطه، لان دابا المشكل دابا الغريب في الامر هو ان دابا ولات كتخلط، ان كاين الكحبه المرضية اللي كتكون عندها علاقة بالتعفنات، وكاينه كحبه اللي كتكون عندها علاقة بالهيستامينات وما هي عنده علاقة بالحساسيه، واللي هي كذلك من الكحبه اللي صعيبة واللي صعيب ان الانسان يتخلص منها. ف في الحالات بجوج ان دائما كنقولوا حنا عندنا واحد القاعدة اساسيه، هي منين كنفوتوا سيمانه وباقي عندنا نفس المشكل وباقي عندنا نفس الكحبه وباقي حتى شي حاجة ما تغيرت، فضروري خصنا نمشي نشوفوا الطبيب، هذا بدون نقاش. المساعده، فكيمكننا نستعملوا بعض المواد الطبيعية اللي كتساعد في كما كنقولوا حنا باش كتنقص لنا المناعة وباش كتنقص لنا ديك الحدة ديال افرازات الهستامينات على المستوى ديال الحنجره، وكذلك اللي كتساعد في رفع المناعة خاصة في الجهاز التنفسي. اذا هنا غادي ناخذوا معلقه صغيرة ديال الزريعه ديال الجزر. راه هي موجودة الزريعه ديال الخيزو، فغناخذوا منها معلقه صغيره. غادي ناخذوا كذلك معلقه صغيرة ديال الباديان مطحون. كنخلطوا هاد المكونات هادو كاملين وكنطحنوهم مع كاس صغير ديال عصير البرتقال. كيتطحن هذا الخليط هذا كامل في الخلاط الكهربائي وكنشربوه في الصباح على يعني مع الفطور، عفوا، ملي كنفطروا، وكنداوموا عليه مده ديال 15 يوم. فهنا كترفع لنا المناعه، كتعاوننا كذلك في التغلب على المشاكل ديال التعفنات اللي كتكون عندنا على مستوى الجهاز التنفسي، وكتعاون كذلك كمضاد للحساسيه.